كده ايه وسط مثلا الزرع ده. جميل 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 جميل. المركب دي بتلف كده ولا بتلف وترجع تاني ولا ايه؟ المركب بتيجي هنا وتلف مش عارفه ليه. الفور يا ايس تيجي هنا وتلف وترجع تاني. طب المركب مجنونة ولا ايه؟ لفت ما قدرتش نفسها ده لفت. ايه ده ايه ده ايه ده بقى وشها كده مش عارفة بتاخد لفة على الواسع اوي يعني.